بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد. أريد أن ألقي أمامكم خطبة وجلسة حول الموضوع المحدد: الإسلام في حاجة إلى رجال. أيها الحضور الكرام، كلام النبيين الهداة كلامنا، كلام النبيين الهداة كلامنا، وأفعال أهل الجاهلية نفعله. الإسلام من عند الله لا يقبل نقصا ولا تقصيرا، لأنه موجه إلى الفطرة الإنسانية السليمة، وخالق هذه الأدرى بما يتناسب معها ويوافق على طبيعتها. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. الإسلام محجوب، إن الإسلام محجوب اليوم بأهله، لأن دعاته ورجاله وشعبه ليسوا ممثلين منهج الإسلام بتصرفاتهم وسلوكهم تمثيلا كاملا، وليسوا على المستوى المطلوب لحمل رسالته. ألا إن المسلمين الأوائل كانوا يمثلون الإسلام في معاملاتهم وأخلاقهم وسلوكهم وتمثيلا كاملا، فدخل الناس في دين الله أفواجا، وملايين من المسلمين اليوم يدعون الناس فلا يستجيب لهم أحد. إن منابرهم مزخرفة، وإن ملابسهم مزينة، وإن أسباب حياتهم عالية، ولكنهم خواء في تمثيلهم للإسلام. وكان منبر الرسول مصنوعا من الخشب من 3 درجات، فنادى فلبت نداءه الدنيا بأسرها. فلماذا هذا التغير يا ترى؟ إن روح الإسلام لم تتغير، ولكن أهله هم الذين تغيروا. إن التناقض بين أقوالهم وأعمالهم له جل المصائب الكبرى، وقد أحدثنا وأجلبنا هذا التناقض البين والنفاق العملي إلى أن أصبح سكان العالم ينظرون إلينا نظرة الاستخفاف والاستهزاء ونظرة الحقد والكراهية. أيها الحضور الكرام، إن الدعوة إلى الإسلام الكامل تتطلب رجالا تنعكس قد ابتعدوا عن مطامعهم الشخصية، وتتطلب هذه الدعوة منا رجالا قد ابتعدوا عن استغلال الدين لقضاء مآربهم الذاتية ولحصول مناصبهم. إنها تحتاج إلى رجال يعيشون للإسلام ولأجل الإسلام قولا وعملا، ويدعون الناس إليه صدقا وإخلاصا ومنهجا وتطبيقا. أيها الحضور الكرام، إن الدعاة الذين يتكلمون ولا يفعلون فقد توعدهم الله بقوله: يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون، كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. وقال: أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رأيت ليلة أسري بي رجالا تفترض شفاؤهم من نار